Ça y est. Donc, la communauté scientifique, ils ont choisi B. Donc, la norme B, elle va être donc, B, on va dire droit, on va dire B, كرواسة. droit, on va dire B مع B. Pas de problème. D'abord, le croisé. Full duplex, on va dire B, B moins. B, B moins شوية. 1, غادي نديه مع 3. بحال هنا. 1 راه مع 3. بلون ديفير راه يمشي بلون ديفير. لا كولور كتمشي نفسها. لا ميم. Là, je vais faire comment ça a été passé. Donc, le vernis, quand je vais dire, la couleur d'hier, c'est une petite place. Si je la même couleur, je vais mettre un, c'est vrai, je vais mettre 3. Avec 3, la même chose. Je vais blanc, orange, je vais blanc, orange. C'est bien. 2, je vais mettre 6. 2, je vais mettre 6. فينين دونك 2 اش غادي يدير غادي يمشي مع 6 و 2 ديال هذا عاوده مع 6 ديال هذا سي بيان يبقاو ليه هذا البلو والبلون دي بلو والمارون البلون دي مارون سون نون كونيكتي واخا ندوزهم راهم محسوبين واخا ندوزو داك الكابل نديرو البلو مع البلو والبلون دي بلو مع البلون دي بلو والمارون مع المارون والبلون دي مارون بور ريان في الهالف ديبلكس ما كيخدمش سوا إلي نون كونيكتي او كونيكتي سي لا ميم شوز غادي يعطيك هالف ديبلكس لحقاش انت شوازيت نورم ا نورم بي صايي دابا بور فير لو فول ديبلكس باش يكون عندي دي بي كومبلي ضروري خصني انفيرسي لا نورم بي وباش انفيرسيتها ديت الان مع 3 بحال هكا ولكن فاش وصلت انايا 2 مع 6 2 مع 6 ولكن الكات انفيرسيتها مع 7 علاش الكات انفيرسيتها مع 7 هذه كونترول دو دي بي دو ترانسميسيون خصها تمشي مع 7 فاش هي ريسيبسيون دو دوني كونترول دو ديبي دو ريسيبسيون دونك خصها تستقبل هذه اللي كانت ترانسميسيون هذه تكون ريسيبسيون دونك لا ميم شوز 5 مع الويت 5 مع الويت 5 حتى هي ترانسميسيون نيجاتيف اخرى خصها حتى هي تكون ريسيبسيون نيجاتيف دونك هذا علاش درت انا 5 مع الويت والكات مع 7 انفيرسيون عندنا 7 مع 4 والويت مع 5 دونك هذا هو فول ديبلكس دونك البي موان يعني لانفيرسي ديال ديك بي موان هي لانفيرس دو بي لانفيرسي دو بي هي بي موان مثلا البلون فير مع البلون فير فين هي البلون في الترانسميسيون فين في لا نور البلون ديفير مع كيكونوا مجموعين كنسمعوهم بحال هما كيكونوا داخل طورصادي وملي كيمشيو كتديها لابين ديالها كتدخل لابين ديالها كتسمعهم بجوج ماشي كتجمعهم هما اصلا مجموعين لي كابل اتونسيون الكابل بيرتورصادي هما ديجا طورصادي هذا تسموه كابل طورصادي الا خدينا الكابل بحال هكذا ناخذ واحد الكابل من هنا دونك اش غادي ندير غادي نحاول ندير لاكين كندورها بلاطاس كنجبد ونحاول رتب هما هادو راهم طورصادي ماشي انا اللي لويتهم سون ديجا طورصادي انا واش غادي ندير غادي نهالهم ونسرحهم مزيان باش نصايب الكابل ديالي دروا ولا كروازي بقى السؤال اللي مطروح كونتيس كون نيتيليز ان كابل دروا كونتيس كون نيتيليز ان كابل كروازي هذا هو السؤال اللي باقي مطروح فوتر افي شنو هو لا ريبونس كونتيس كون نيتيليز لو كابل دروا كونتيس وي فوالا دونك كاين واحد لا راغل كاينه اون راغل جينيرال اش كتقول هاد لا راغل جينيرال
Donc, câble droit, il est utilisé lorsqu'il y a deux matériaux différents. Un PC مع switch. Matériaux différents. Le câble croisé, même matériel. PC مع PC, switch مع switch, etc. Donc, ils ont les mêmes matériaux, câble croisé, même matériel. PC مع PC قلنا switch مع switch, etc. ولكن حاليا هاد لا ريغل واش باقي هاد لا ريغل ولا اشونجي؟ هاد لا ريغل اشونجي. Cette règle a changé. Voilà. Parce que, comme قلنا حنا, le réseau ne cesse pas de se développer. Chaque fois qu'il y a un développement. Donc, مع les cartes réseau intelligentes, donc des cartes réseau plus intelligentes, ou les switches thermo intelligents, ou la switch intelligent thermo. Qu'est-ce que ça veut dire un switch intelligent, la carte réseau intelligente? Ça veut dire qu'il détecte lui le signal. Ou c'est un signal émis ou là un signal reçu. Donc il y a le signal d'émission ou le signal de réception. Où il peut aiguiller ou changer. Donc à condition il faut respecter l'une des normes A ou la B. A et B. A ou les deux. Donc il y a un câble croisé ou la câble droit. Donc بالنسبة les cartes intelligentes ou le switch intelligent, les deux fonctions sans problème. واخا نقلبوهم واخا نبغيو نديرو هذا في الميم ماتيريال نديرو كابل ضربه في الميم ماتيريال كيخدم بوغ لي كارت ريزو انتيليجون او نقلبو ماتيريال ديفيرون نديرو له الكابل كروازي حتى هو يديتيكت لو سينيال وكيغويي صاي مفهومه هذه القضيه. دونك امتى بدات هاد الانتيليجونس في لو ريزو؟ بدات مع لي كارت ريزو جيجابيت. كارت ريزو دونك هاد الانتيليجونس دارت في لي جيجا بيت. لي كارت ريزو جيجابيت كندير جيجابيت واحد ديجا فيها ان ديبي دو 1 جيجابيت. دونك ملي ولات ديبي 1 جيجابيت خرجوا دي كارت ريزو انتيليجون qui peuvent détecter le signal qui est aiguillé من l'entrée de la sortie et ainsi de suite. هاد كارت ريزو انتيليجون ضروري هادو الديبي يكون طالع من جيجابيت ماشي هي ضروري يكون الديبي، هي ظهرات ملي طلع الديبي. ماشي ضروري يكون الديبي طالع، لا راه هي ظهرات مع لو ديبي كي اوغمونتي. لاسكون لا اوغمونتي لو ديبي ملي كان الصون كانش لي كارت ريزو انتيليجون ولكن ملي وصلوا للجيجابيت سماوها كارت ريزو جيجابيت. ملي كتمشي تقلب على كارت ريزو كتلقى السميه ديالها اللي عاطينا كارت ريزو جيجابيت سيتادير راها انتيليجونت. دونك لي بورطابل الانتيليجونس ديالهم ظهرت قبل لي كارت ريزو ديال لي بيسي تور ولا لي بيسي ديسكتوب. دونك ظهروا قبل في لي بيسي بورطابل كان ديجا دايرين اون كارت انتيليجون لي بيسي بورطابل. دونك لا تكنولوجي ديال لي بيسي بورطابل هي كانت افونسي على لي بيسي دو بيرو. سي بون. Donc aujourd'hui on n'aura pas besoin de connaître une carte intelligente, on n'a pas besoin de faire un câble croisé. Donc il suffit de dire un câble droit ou dire entre deux PC ou là entre deux switch on va dire sans problème. C'est bon. Donc باش نديرو ان كابل droit هو اللي غادي نبقاو نصايبوه. دونك كابل droit norme B. Donc bien sûr غادي ريسبكتيو B مع B A مع A etc. donc sans problème. Donc هنا غادي نديرو لا نورم B وهنا لا نورم B.
غادي نديرو الان مع الان، دو مع دو، تروا مع تروا، كات مع كات، سانك مع سانك، سيس مع سيس، سات مع سات، والميت مع الميت. لي كولور بيان سور البي هو هاد لا نورم هادي، بلون دو لورانج يمشي مع البلون دو لورانج، لورانج مع لورانج، بلون دي فير مع البلون دي فير، البلو مع البلو، بلون دي بلو مع البلون دي بلو. هنا البلون دي فير دونك غادي يعطيني هنا لو فير، هنا بلون دي مارون مع البلون دي مارون، هنا المارون مع المارون. دونك هذا هو لو كا دو droit Non. qui est aujourd'hui qu'on trouve donc utilisé récemment في le réseau. Donc غادي نجيو نوريكم كيفاش كنصايبو ان كادر ريزو droit. دونك ديما قلنا البلوغ عنده واحد لا ممبران دو فيكساسيون اون با، عنده لو كوتي كويفر اون الان ادروات. هذا ستين نورم ان ادروات. صايي نحفظوها بحال هكا، ماشي الا شونجيت لو غوبير غادي تشونجا ستادير الان. دونك ماشي نوقفو بحال هكا ولا نوقفو بحال هكا ولا نوقفو بحال هكا ولا. دونك ممبران دو فيكساسيون اون با، هنا ممبران دو فيكساسيون والكويفر اون، ونشوفو هنا في هاد لو كوتي فاسيال والكويفر اون الان ادروات. صافي نشد غير ان نورم، مابقاش نخلط في لي روبير. هاد لو روبير الي يونيفرسيل، هاد لو روبير الي يونيفرسيل. الفيميل العكس ديال المار، الفيميل الان اغوش، ملي تكون الممبران دو فيكساسيون لتحت الان اغوش، لان هذا الا شديناه وقلبناه باش يبقى غادي الان يجي هذا غادي نشدو هكا وندورو وندخلو غادي يجي الان مع الان. صافي سي بون. غادي بغا الفرق ما بين المال والفيميل. فوالا. دابا كيفاش غادي ندير لا نورم بي؟ دونك باش ندير لا نورم بي، دونك هنا على الاقل كيكون واحد 2 سنتيمتر عندي في يدي، باش ملي نقطع خص يكون عندي 1 سنتيمتر اي دمي باش يدخل هنا، 1 سنتيمتر اي دمي فاش نقطع. دابا عندي بليس كو 1 سنتيمتر، عندي 2 سنتيمتر حتى 3 سنتيمتر، خلي مون اكستونسيون. دونك نفرق قلنا هادو ونسرحهم مزيان، وغادي ندير بلون دو لورانج هو الاول، لورانج الثاني، نشدهم ديما بلو بوس هنا، مورا البلون دي فير بلو، le bleu, mot le bleu, le blanc du bleu, mot le blanc du bleu, le vert. À deux, il faut les apprendre par cœur. Donc, mot le vert, le blanc du marron, le marron. اللي بغا يدير هاد الشيء رابيدمون خصو يحفظ هاد لا نورم بي، على الاقل لا نورم بي تحفظوها. لا نورم راك غير تقلب، تقلب الان و 2 مع 3 و 6.